قال لك هذا واحد لقى ولدو كينشد طلع البدر علينا، وهو يضربو وقتلو بالعصا. قالت له مرتو علاش ضربتيه؟ قال لي لقيتو كيغني بالقرآن. وهي تقول لي علاش؟ طلع البدر علينا قرآن؟ راه غير نشيد. وهو يطيح، بقى غير كيبكي يبكي يبكي. قالت لي مرتو مالك؟ قال لها 10 سنين وانا كنصلي بطلع البدر. قال لك سولو واحد الطلابه، قالوا لها الا لقيتي 500 مليون اشنو ديري بها؟ قالت لهم نبني بها جامع ونطلب قدامه غير بوحدي. قال لك هذه واحد الطلابه قالت لواحد المعلم الله يرحم الوالدين عطاني باش نفرح الدراري. قال لها سيري قولي لهم راه ما كايناش القرايه غدا. التلميذ المغربي فقط مني كيجيب نقطة مزيانة يقول لي والله ما عرفت كيفاش جبتها، وملي يجيب شي نقطة عيانة يقول لي جاوبت على كلشي صحيح. قال لك هذا واحد طويل بزاف شرب كاس ديال الحليب ومات، جاو شافوه لقاو الحليب ما جاي يوصل للمعدة حتى انتهت مدة الصلاحية ديالو. قال لك هذا واحد المغربي تزوج بواحد الألمانية وشرح لها الإسلام مزيان حتى سلمات، وملي جابها في الصيف المغرب قالت له وعائلتك فوقاش غادي يسلموا؟ قال لك هذه وحده سولت راجلها وقالت ليه إلا مات شنو دير؟ قال لها نتصدى. قالت ليه هي ما غاديش تتزوج ورايا. قال لها الله أعلم، ما تعرف المسطي اش يدير. قال لك هذا واحد السقرة مشى سبرديله جديده دارها تحت باطو ومشى حفيان شويه وهو يدخل في رجلو مسمار، شد السبرديله عنقها وباسها وقال كان هذا المسمار غادي يجي فيك الكبيده. قال لك هذا واحد السقرة نجح ولدو في المدرسه، شرا لي بالون، قال لي الا نجحتي العام الجاي نفخها لك. قال لك هذا واحد السقرة نفق في الصباح بكري ومشى يحل الحانوت، ملي حلو لقى مسروق ويسدو ورجع نعس وغطى راسو بالمانطا وقال الله يخرج هاد الحلمه على خير. قال لك هذا واحد ضرب واحد العصفور بالطوموبيل، نزل هز داك العصفور وداه للدار وداواه ودارو في واحد القفز. العصفور فاش ضرباتو الفيقه لقى راسو في القفز، هو يقول ويلي زعما موس الطوموبيل مات وانا تشديت في الحبس. قال لك هذا واحد الراجل قال لمرتو وجدي راسك اليوم غادي نتعشاو على برا، ملي رجع في العشيه لقاها حاطه الطابله في الزنقه. قال لك هذا واحد بغى يتزوج وحشم يقولها لدارهم، بقى كيقلب على شي طريقه باش يقولها ليهم، وهو يمشي يشري واحد الجلابه ديال النساء وقال لهم هاد الجلابه بغيتها من هنا سيمانه نجي نلقاها عامره. قال لك هذا واحد صاحبنا مشى للحمام، عيط لواحد يحك ليه ظهره، قال له راك عامر. رد عليه صاحبنا شويه ديال الحديد وصافي. قال له الود اش من حديد راك عامر بالوسخ.